السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبيت نوجه رسالة لجميع اللاعبين في المنتخب الوطني الجزائري. يا خوتي، ديما نتفكروا باللي المنتخب الأرجنتيني منتخب رياضي نلعبوا معاه فقط، يعني عمرك ولا حتشوفوا باللي صعوبة ولا تشوفوا باللي حاجة كبيرة، ولا ديما هاد الكؤوس هادو يبداو في التدرج في الصعوبة، يعني كل مباراة المرة الجاية راح تكون أصعب منها، مباراة اللي قبل اللي من بعدها أصعب منها وأصعب منها وأصعب منها. يعني إذا كنت ما طلعتش للمرحلة الثانية، حاب يقول أنت ما تأهلتش، ماكش قادر تكون في المرحلة الثانية. هذه الحاجة الأولى. الحاجة الثانية، الأرجنتين خاوتي، هذه الأرجنتين ماشي وحش، ماشي غول، ماشي حاجة كبيرة، يعني عمرك ولا تتوقع بلي هذه الأرجنتين حاجة كبيرة. خاوتي، هذا ميسي هذا ماهوش حيكون غول ولا حيكون إنسان خارق، ولا هذا إنسان كيما حنا، كيما هو، كيما عنده زوج يدين عندنا زوج يدين، عندنا زوج عينين عنده زوج عينين، عنده زوج رجلين عندنا زوج رجلين، يعني إنسان عادي. وسبقنا ولعبنا مع الأرجنتين، وعمرك ولا تتوقع أنه ال niveau تاع ميسي في البارسا هو ال niveau تاع ميسي في الأرجنتين. هذه ديرها مليح في بالك. والناس اللي تعرف الريال بكري تعرف كي يكونوا أساطير بزاف في équipe وحدة، عمرك ولا حتلقى نتيجة كبيرة. هذه الناس في الماضي تعرفوها. وسبقنا ولعبنا مع الأرجنتين في الماضي، وشفتوا واش دار فيه بوقرة، واش دار فيه نذير بالحاج، ماندي سبق ولعب معاه، وناس بزاف كوفراوه، وناس بزاف ماركاو عليه، وعادي جدا، وإنسان ويخطئ ويصيب ويطيح وينوض وقادر يخسر، وعادي جدا. وحتى البارسا كاع اللي معاها ميسي وخسرت شحال من مرة، وخسرت بنتائج عريضة، ولعبنا معاهم وشحال من مرة، ولعبنا مع la Belgique في 2010، في 2010، في 2014، وعادي جدا. ولعبنا مع الانجليز في 2010 وما صرا والو، ودرنا نتائج مرضية بسم الله ما شاء الله. وكاين منتخبات عريقة جدا وقدرنا نزيروهم. يعني عمرك ولا تتوقع باللي انه هذا اللاعب هذا راح يكون حاجة كبيرة. اعطي لكل ماتش الحجم تاعو، والمنتخب الوطني ان شاء الله يكون الفوز اللي هو الحليف تاعو بإذن الله تعالى. والتصريح تاع مازا أنا عجبني وعجبني بالبزاف، إن شاء الله يكون قدو بإذن الله تعالى. يعني خاوتي ما تشوفوش باللي هذا الإنسان هذا إنسان خارق، ولا المنتخب هذا منتخب خارق، ولا حاجة كبيرة، ولا يعني أعطيهم حقهم برك، العب معاهم في إطار الرياضة كما قال حفيظ دراجي في ملاعب العالم بكري. أنت الخصم تاعي، أنت راك خصمي، ماكش العدو تاعي، نلعبوا في إطار الرياضة وفي إطار الروح الرياضية، لا أكثر لا أقل. يعني ما حنعطيك فوق حقك، ما حنعطيك أقل من حقك، حنعطيك حقك فقط، ما نزيد لك ما نقص لك. نلعبوا في إطار الروح الرياضية، l'esprit sportif، ni plus ni moins. D'accord خاوتي؟ وتقدروا تشوفوا الماضي، وتقدروا تشوفوا بلي l'équipe هذه تاع الأرجنتين لعبنا معاها ودرنا معاها نتائج جد مرضية وعادي جدا. هذه هي اللي حبيت نقولها لكم. ولعبنا بكري في 86 وقبل ودرنا نتائج مرضية جدا. يعني نقدروا نعاودوا التاريخ عادي وبلا بلا استفزاز، بلا هضرة زايدة. شاركونا في تعليقات خوتي برأيكم، ونتمنى أنكم تجاوبوني. السلام عليكم.